السلام عليكم سمسوماتي، كي راكم دايرين؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. جبت لكم هذا الفيديو بعد الخير. كما راكم تشوفوا هنايا الزيتون، هذا الزيتون مشقق، هذا باش نطيبه لازم نديره في الماء كل 4 ايام ولا 5 نبدل له الماء. كما راكم تشوفوا هنايا راني خليته حل مده ومن بعد بدلت له الماء، بدل له الماء حتى يصفى كما راكم تشوفوا هنايا في هذا، ونخليه مدة 4 أيام ولا 5، نعاود نبدل له الماء. كي نذوقه ونشوفه باللي صاي هذاك المرورية تاعه راحت، تما كنزيد له الملح ونخليه فيه. كما راكم تشوفوا هنايا البنات، هنايا الكناري تاعي مات. خرجت برا وعاودت وليت حتى نتفاجئ به هكذا استهميت. غاطني بزاف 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 هذا ال mâle. كما راكم تشوفوا هنايا، شو سبحان الله، هنايا توشيت له رجلي صتهم باردين. هذه هي استعميت. ربي ما كتبش. شوفوا هنايا مسكين. وهنا البنات وليت الروتين تاعي كما راكم تشوفوا هنايا. جاب خاطري اللوبيا بالكرعين. هاد الكرعين كانوا عندي من العيد، كنت خالتهم في الفريغو، كنت مشوطتهم، بصح رماركيتهم بلي مازال باقي فيهم الشعر. هنايا عاود وليت شو كما راكم تشوفوا هنايا، عاود وليت نشوطهم مليح. كما هنايا في العيد تعرفوا كل حيه تجبد دواره من جهة، راكم شايفين الشقة تاع العيد. اليوم قلت نجبدهم ندير بيهم اللوبيا. كان بابا الله يرحمه يبغي اللوبيا يموت عليها. هنايا شوطتهم وعاود غسلتهم، نقيهم غاية بالحبيله، الحبيله والازيز، نحطهم غاية الغاية وبعدين نطيبهم. اليوم غادي نشارك معكم هذا الروتين تاع الصباحية كي درت الفطور، وهكذا نعود نحط لكم مرات روتينات، مرات وصفات وهي رايحة. هنايا اللي مازال ما اشتركتش في القناة نقول لك حبيبتي اشتركي وفعلي الجرس باش هكذا دائما كيما نحط فيديو يوصلك. ما تنسيليش ال j'aime حبيباتي الا عجبك الفيديو. كما تشوفوا هنايا قطعت هذوك الكرعين بعد ما غسلتهم، درت البصل الثوم، حطيت الحمص و طماطم مصبرة كما تشوفوا هنايا. طحنت حبة تاع طماطيش، زدت عليها حبة تاع البطاطا، وزدت حبة تاع اللوبيا. كما تشوفوا هنا كانت عندي لوبيا congelée، لوبيا يابسة، نزيد لها حبة تاع زرودية، ما نبغيش نكثر لها الخضرة باش تبان. وهنايا زدت لها القزبر. والحمد لله حبيباتي، الحمد لله. لازم نقنعوا بواش عطانا الله، مادامنا قانعين باللي عطاهولنا ربي، نكونوا شبعانين وما خصنا حتى حاجة. الحمد لله، الصحة هي الصح. وهاد صوالح كما قال لك مكتوب الله ما عطانا ربي، الحمد لله. وندورو البنات وما عندناش وين نهربوا من الماعن. كما كتشوفوا هنايا الكوزينة تعمرت معان، نصبت فتيت اللوبيا ولات الكوزينة غير معان. هنايا كما كل يوم نغسلوهم ونقلبوهم نحطوهم. وهنايا نقول لكم البنات ما تنسوش بالاشتراك وال j'aime، ودعموني شوية بال partage. وكما قال لك الا عجبك الفيديو ديري داك ال j'aime، ما عجبكش الفيديو تاني ديري هذاك الاسبوع النازل، معليش كل شيء مقبول منكم حبيباتي. نقولكم مشاهدة ممتعة، وإلى فيديو قادم إن شاء الله. bye bye.